طارق صحيح انت بتعرف بنات كثير؟ ايه؟ مين قال لك؟ مو المهم مين قال لك، المهم اني دريت. شوفي نادية، أنا بحكم شغلي بعرف بنات كثير، بس ولا وحدة منهم أخذت لي عقلي. طمن. بحكم شغلك ولا بحكم شيء ثاني؟ شيء ثاني مثل شو؟ والله ما بعرف. قال انت متعود ترافق البنت شهرين ثلاثة وبعدين بتقول لها الله معي. لك شو هالسمعة عديل؟ ممكن تقولي لي من وين جايبة هالأخبار الملفقة؟ حلوة الملفقة هي. ايه نعم، ملفقة ومزورة كمان. يعني حط رجلي وايدي بمي باردة؟ حطيهم بمي باردة ولعبطي فيهم لتشبعي. بس ما رح اشبعها. المهم هلا قولوا لي، يعني انا امتى اجيب اهلي وروح اخطب؟ بعد مادة العربي، لانه اخر مادة عنا. نفس اليوم المسا بيجوا لعنا. هلا وصال، انت خايفة من الفحص؟ شو بك اشرف؟ هل انا بدي خاف من الفحص؟ إيه طيب ليش لحتى نستنى لحتى ننتهي الفحص؟ لا، ما زال اهله لطارق جايين يخطبوا اختي، فبجي انا واهلي كمان. خطبتين بيوم واحد؟ ايه هيك لصالح ابوكي، يعني بدل ما ينصدم مرتين بينصدم مرة واحدة. يلا منيح، الحمد لله اللي اليوم اخر يوم بالفحص. على كل حال الحمد لله على سلامتك. شايفة على الحظ؟ ايه بس بصراحة اشرف يعني وبدون زعل، يعني واذا يعني ايدك مجروحة شو فيها؟ هلا معقول اول يوم بدي فوت لعندكم على البيت فوت هيك مربوط؟ ايه معقول، ما فيها شيء. بعدين مو اليوم جاي طارق يخطب اختك نادية؟ ايه بجوز تهتموا باهله اكثر مما تهتموا باهلي. بالله عن جد عم تحكي؟ لا عم بمزح معك، بس عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. بيني وبينك خالتي ام سائر كثير متضايقة من اللي صار امبارح، بقى من هون لشي يومين بركي بتهدى وبتروق. طيب يعني امتى يعني ناويين تجوا؟ امتى؟ مو بكره، بعد بكره، بس لحتى اقيم هالشاش. طيب. صحيح طارق انه ساعة جاي لعندكم؟ ما شاء الله يا عروس، ما شاء الله. سلم الايدين. ايديك. الله يسلم ايديك. الله يسلمك. اعطيني اعطيني. الله يسلم ايديك. شرفوا شرفوا اخي شرفوا ان شاء الله. اعوذ بالله شري. اهلا وسهلا فيكم، شرفتونا. يا اهلين وسهلين، والله خطوة عزيزه. الله يسلمك. كنا من زمان ناطرين هالزياره. نحن بنتشرف الحقيقة والله. الله يطول عمرك. يا اهلا وسهلين، والله يعني الحقيقة شرفتونا. الله يخليك، يزيدك شرف يا سيدي. الله يطعمك حظ مثل حظ اخوك.